كتير من الأولاد ما بيحبوا البازلا والجزر، فاليوم رح نعملها بوصفة كاري كتير طيبة، الصوص رح تخليهم يحبوها بالدجاج العضوي من تمام. خلينا نبدأ بالتحضير. رح استخدم زيت الزيتون. رح نبدأ أول إشي بالبصل، وهلا رح نحط عليها الثوم. بحب أنا كتير دجاج تمام لأنه هو بدون استخدام ال antibiotic ومربى بطريقة رائعة جدا، وبتغذى بالأعلاف النباتية بدون أي علف حيواني. هلا رح نحط شوي من الفلفل الأسود والملح، وهلا بهار الدجاج، بابريكا، والخضار المفرزة. ما تتخيلوا قد ايه الصوص رح تخلي اولادكم يحبوا الخضرة. كاري اصفر، كاري مدخن، شوية كركم، كمون، ومنزيدها بالبابريكا، معلقتين كبار طحين او نشا، ورب البندورة، والمي المغلية. نتركها على النار تقريبا 20 دقيقة ليتجانسوا كل المكونات والصوص تتدبل. واخر خطوة رح نحط الكريمة. هلا بتقدروا تستخدموا كريمة light او اطيب تقدروا تستخدموا كريمة جوز الهند، هاي اللي رح تعطي نكهة كتير طيبة للكاري تاعنا. وهيك صارت جاهزة، وصحتين وعافيه، كتير طيبة.